قاعدة بأمان الله. فجأة فكرت شنو راح يصير لو غيرنا مكان العراق، بعيدا عن كل شي، بس هذا الشي راح يأثر على الجو بشكل عام، سواء حار أو بارد أو ممطر، وكذلك الموارد الطبيعية مثل النفط والمي والزراعة وغيرها من هاي الأشياء. هسه لو جبنا العراق وحطيناه بمكان بالصحراء، مثلا بالنيجير على سبيل المثال، راح يصير بيه جفاف وماكو مي كافي، والزراعة أيضا راح تكون صعبة، وبعد ماكو لا حضارة بابل ولا نهر دجلة والفرات. وهسه لو جبنا العراق وحطيناه بمكان سويسرا بوسط أوروبا، يعني راح يكون الجو بارد بس النظام يكون أقوى. بس المشكلة شنو؟ إنه ما راح يكون عندنا نفط، تدرون إن النفط شي مهم، يعني راح نفقر لا نفط ولا شي. لذلك استنتجت إنه حتى لو تغير مكان العراق على سبيل المثال، راح يبقى بالضيم والقهر، فخلي يبقى بمكانه، وكان الله يحب المحسنين.